حجي انا call center، انا بعرف اسوق دراجات. انا اليوم بدي اشتغل call center، تعالوا معي. كيفك يا ربيع؟ مين انت؟ انا موظف جديد. وحد الله يا زلمة، مين انت؟ روح يا زلمة روح. الو، زعتر وزعفران، اهلا وسهلا. عليكم السلام ورحمة الله. تفضل عمي. والله بدي اطلب منك شوية الاغراض اذا سمحت. تفضل عمي، اهلا وسهلا. في عسل سدر؟ موجود. بدي نص كيلو والله اذا سمحت. تمام. عسل حمضيات اخذنا من عندكم، لو هي طلعت كثير مرتبه، نص كيلو برضه. تمام يا عمي. سوقية حبة البركة. نص سوق حج. شو الوضع؟ الوضع لوز ان شاء الله. بدنا حبوب اللقاح اذا فيه. في حج، في حبوب لقاح. بالله عمي ابعث لي ال location على الواتساب عشان اخلي الدليفري يطلع يوصل لك اياه. الو. يعطيك العافية يما. الله يعافيك، هلا يا حجة. زعتر وزعفران انتو؟ زعتر وزعفران، اهلا وسهلا، تفضلي. طيب انا حكولي عنكم جرادلكم هذا كثير زاكي، ليش اكل معمول؟ شو عندنا؟ كعك مع كعك معمول موجود، كل بدي اعمل كعكه يا اخوي. موجود يا حج، بهارات للكعك موجود. طيب بدي اطلب ترسل لي اياهم عندك يا اخوي. حج انت في بير وانت بتحكي؟ الله يفرح قلبك يا بني. لا بس مو هيك يا صوتي عشان كبير شوي. حياك الله يا حج، اموريني شو طلباتك؟ بدك بهارات الكعك كاملة؟ عندك ما تنساليش ولا شيء، كلهم بدي اياهم. ماشي حاضر ولا يهمك يا حج، ابعتي لي الموقع عشان اطلع لك الدليفري يوصل لك اياهم. لا انا بدي انت تجيني، بدي انت تجيني، انا حبيتك وعجبتني لانك انت كويس. حج انا call center مش دليفري. لا لا انت بتجيني علشان اعمل مجهود وذوقك من زكاتي. حج انا call center، يعني ما بعرف اطلع دليفري. تجيني الله يرضى عليك، انا انت كويس انت. ماشي يا حجي حاضر، هيني طالع لك انا، هيني حاضر يا حجي، هيني طالع لك. حاضر يا حجي، هيني طالع لك دليفري، حاضر. اطولش علي انا على الواتساب. ما ابعتي لي على الواتساب. ماشي، بدنا نطلع دليفري. الحج مصر انا اطلع، ما فيش حدا غيري يطلع من البير، بدي اروح اوصله على البير ال order. على البير بدي اروح اوصله. مهدي وين order الحجة؟ هذا؟ ايوه. انت call center؟ ما هو الحجة مصرة ان انا اطلع، هاي الخوذة مصرة ان انا اطلع على الدراجة. ايش استنى، مش فاضي، بدي اوصل ال order. الحجة بدها انا اوصل ال order، غيري ما بزبط، غيري ما بزبط. بدهاش الحج غير انا اوصله، انا بعرف اسوق دراجات انا.